كانت الإعلانات السياحية الاستعمارية تصور الأطلس المغربي كعالم ساحر تغري مناظره الطبيعية بالزيارة والمقام. إلا أن أهله أبات أشداء يأبون الخضوع ويثيرون الفوضى والقلاقل. جبال وأراضٍ عذراء مثيرة للإعجاب تذكر بالعصور الوسطى الأوروبية وتدعو للاكتشاف ثم الغزو والاحتلال. كان ذلك إشارة من الفرنسيين ودعوة منهم للالتفات نحو ما أسمته عنوة بالمغرب غير النافع لتبخيسه والتقليل من قيمته. لكن الحقيقة أن الأطلس المتوسط لم يكن قط مغربا غير نافعا بالنسبة للغزاة المستعمرين، بل منطقة مهمة يجب احتلالها والتحكم فيها لاستخدام مواردها الطبيعية من المياه والأخشاب ولاستغلال مناخها البارد صيفا حتى يكون مصطفى للمغرب النافع، مغرب السهول الساحلية والمدن، وحتى يجد المعمرون الأوروبيون والسياح المقيمون مكانا للترفيه والاسترخاء وقضاء الصيف. لقد سخرت السلطات الاستعمارية السياحة لصالحها وجعلتها أداة لخدمة أغراضها الاستعمارية وسيطرتها على الأطلس المتوسط واستنزاف خيراته وثرواته، ثروات يتم تبخيسها اليوم وتجاهلها. الماء إكسير الحياة، العنصر الضروري لعيش كل الأحياء. منذ أن وجد الإنسان على وجه البسيط سعى للاستقرار حيث تتوفر المياه، فغرس الحقول وأنشأ المزارع وبنى المدن والأمصار لتقوم أولى الحضارات على ضفاف المصبات والأنهار. لقد حاول جاهدا ومنذ البدء أن يسيطر على هذه المادة الخارقة ليحمي منها نفسه ويسخرها لصالحه وحسب احتياجاته. إن استغلال المياه واستعمال النواعير لتوليد الطاقة وطحن الحبوب لدليل على عبقرية أناس جبال الأطلس وقدرتهم على استغلال القوة الدافعة لمجاري المياه. هنا بمنطقة سكورة ومنذ قرون خلت ساهمت كثرة المجاري المائية في وفرة المطاحن. طواحين طال القدم بعضها فكفت عن الدوران، وأخرى تماما كإنسان الأطلس لا تزال مستمرة في استغلال قوى الطبيعة والصراع مع الزمن. الجدة عائشة ورثت إحدى هذه المطاحن المائية عن أسلافها. بناء بسيط على ضفة مجرى مائي لا يشكل فقط مقصد القرويين لطحن حبوبهم، بل كذلك مكانا لتزاورهم وتشاورهم وصلة الرحم بينهم.
إنها جزء من المشهد العام الطبيعي والاجتماعي الجبلي، حيث أصبحت الجدة عائشة محوراً أساسياً في الحياة اليومية لرواد الطاحونة من سكان القرية والقرى المجاورة، تقدم لهم خدمتها بالتناوب، في حين يستغل المنتظرون وقت حلول دورهم في الدردشة والترويح عن النفس لكسر روتين أعمالهم اليومية. الماء هو أيضاً عنصر جذاب مثير للجشع والإطماع. مع بداية الاحتلال، وبعدما أدركت القوات الاستعمارية وفرة مياه جبال الأطلس المتوسط وأهمية الأنهار المنحدرة منها وما يمكنها أن تستفيد منه باستغلال مياهها في ري ما أسمته بالمغرب النافع، مغرب السهول الأطلسية، هبت لغزو هذه المناطق الجبلية والسيطرة عليها. بعد محاولات متكررة لغزو جبال الأطلس وبسط نفوذ الفرنسيين عليها، أحس السكوريون أنهم مستهدفون بدورهم وأن منطقتهم لن تستثنى من هذا الاحتلال، فقاموا للتحالف مع جيرانهم والدفاع عن أراضيهم، ليلحقوا بالغزاة هزائم عديدة في معارك متتالية، كمعركة باب المقام سنة 1914 ومعركتي العنوصر والواتا سنة 1915 ومعركة مايزل سنة 1917. أحس السكوريون وقبائل السكورة بالاحتلال أنه سيصل يوما ما إلى هذه المناطق الجبلية، وبطبيعة الحال سيقومون بمساعدة إخوانهم في سفرو، في العنوصر، في الميزيغوكو، وشاركوا في هذه المعارك، كما شاركوا أيضا في معركة تاينانيت والعنوصر وكذلك تازوتا. إذن هذا ما دفع الفرنسيين لما أحسوا بأناس سكورة، بأهالي سكورة أو بقبائل سكورة تشارك، أرادوا أن يخضعوهم أيضا، هم أرادوا أن يصلوا إلى هذه المنطقة ويحتلوها ويسيطروا عليها. هذا هو ما دفع الفرنسيين لاحتلال سكورة أو للسيطرة ولإخضاع المناطق سكورة. أول معركة خاضها الفرنسيون مع قبائل سكورة هي التي كانت في مايزل الذي أمامنا في سنة 1917. نزلوا جاءوا من تازوتا عبر عيد شعيب عبر تنتزات ونزلوا مايزل، معركة مايزل 1917، والتي كبدت هزائم فادحة للجيش الفرنسي. لا زال يتغنى بها أبناء المنطقة ويذكرونها جيلا بعد جيل. إن الذاكرة السكورية لا تزال تستحضر أحداث وقعة مايزل كلما تردد هذا الاسم على الألسن، ولا يزال التاريخ يذكر آلاف المقاومين من الرجال والنساء الذين شاركوا في هذه المعركة وحاربوا باستماتة من أجل الحرية والاستقلال. لقد قاتلوا باعتراف الفرنسيين أنفسهم بكل ما أوتوا من قوة، وأبدوا شجاعة وضراوة لا تضاهى في الدفاع عن أرضهم وعرضهم،
ووقفوا سدا منيعا أمام توغل الجيوش الفرنسية القوية، فأرغموها على التراجع والتقهقر، مخلفة وراءها أسلحة ومعدات كثيرة. إنها آخر معركة خاضتها القبائل السكورية على ثراها، والتي أظهرت فيها تشبثها بأرضها وأرض آبائها، وأبعدت عنها أطماع الفرنسيين لسنوات عديدة. هذه قبور تضم جثامين بعض الجنود والضباط الفرنسيين، تحكي عن ضراوة المعركة وعن الهزيمة النكراء التي لاحقت بهم وأجبرتهم على التراجع وإنهاء احتلال المنطقة، ليعودوا إليها بعد 5 سنوات بعدة وعتاد أكبر، ويخضع كل القبائل الأطلسية بعد معركة تدوت الكبرى التي دارت رحاها سنة 1923، ويقيم عدة ثكنات عسكرية بالمنطقة. في 1922 خطط اليوطي الجنرال اليوطي لمهاجمة قبائل الأطلس، قبائل سكورة، قبيلة إتسغروشن، لأن كنهضروا على قبيلة إتسغروشن التي تضم المجموع. خطط بأن يستولي على أو يخضع المنطقة التي نحن الآن فيها، أي سكورة بالضبط. المخطط الذي شجع الفرنسيين وشجع الضباط الفرنسيين إلى الصعود إلى تادوت أو إلى تيزي عدني. قبل تادوت كانت معركة ديال تيزي عدني في 1922، كانت معركة ديال تيزي عدني. تيزي عدني هي الموجودة فوق دوار تجين، ما بين تجين وأيت حموحية. هناك أيضا قلعة أو تكنة أخرى في هذه المنطقة، ودارت هناك معركة تكبد فيها أيضا الفرنسيون خسائر، حيث فقدوا مجموعة من الضباط، مجموعة من الجنود. للتذكير فقط أن الجنود بعدما أخضعوا قبائل أيتوسي وصفرو، كانوا الجنود الفرنسيين من ما يسمى آنذاك بالقوم. القوم هو الناس بحال المرتزقة. هنا بسكورة داخل هذه الثكنة القديمة آثار مجهولة المصدر لا يعرف عنها الناس أي شيء، ولا يعلم أمرها حتى هؤلاء الأطفال الذين يلعبون بالجوار. هذا الثقب الذي تواري مدخله الحجارة والأتربة يخفي بناية لا يستطيع أحد أن يتنبأ بوجودها. إنها بقايا سجن أقامته السلطات الاستعمارية تحت الأرض، وجعلت به متاهة لتضليل نزلائه والحيلولة دون اهتدائهم للمخرج. سجن استعماري تشغله اليوم مخلوقات تعيش في ظلام الكهوف والمغاور. كان الأسرى المقاومون نزلاء المكان والمحكوم عليهم بالأعمال الشاقة يجبرون على حفر أنفاق تحت الأرض. كانوا يبنون سجنهم بأيديهم. يذكر لنا التاريخ أن معظم أسرى هذا السجن كانوا وطنيين مقاومين من قبائل مختلفة، ألقي عليهم القبض بسبب سياسة فرق تسد التي نهجها المستعمر، وسعى من خلالها إلى تقسيم القبائل والتفرقة بينهم ليتسنى له احتلال المنطقة بأكملها. كان السلاح الذي اعتمده المستعمر آنذاك هو الجشع وشراء ضمائر بعض رؤساء القبائل ممن خانوا الوطن والمقاومين،
وصاروا حلفاء للغزاة الفرنسيين. وكان مصير أولئك المقاومين التعساء أن دفعوا أرواحهم ثمناً لغدر وخيانة مواطنيهم. لم يكن سجناء هذا السرداب يستطيعون تمييز الليل من النهار في قبوهم. وحده وقع حوافر الدواب الذي كان يسمع فوق رؤوسهم هو ما يعلن لهم بلوغ الفجر أو حلول يوم السوق. التكنات الموجودة بسكورة هي تكنات القلعة بيت علهم. منها انتقل الفرنسيون إلى تكنات تيزي عدني، ومن تيزي عدني إلى تادوت، ومن تادوت إلى المرس أو بوخاموج، ومن بوخاموج إلى المرس. إذن هادو هما 5 ديال الأماكن التي تركزت فيها أو ارتكزت فيها القوات الفرنسية. وهناك بعد الاستعمار، بعد السيطرة على المنطقة، تكنات أخرى مثل ديال بومعلا، كاين التكنة ديال بوبقية، كاين التكنة ديال سيدي محيو، كاين إلى غير ذلك. مجموعة ديال التكنات. هو أنه قلت أن ليوطي في القلعة ما جاب راسه، أتى بأم عينه إلى القلعة ليشجع فقط هذه الجيوش لكي تسيطر على هذه المنطقة. إذن لا بد أن ينشئ تكنات. أينما رأوا منطقة مرتفعة تتحكم في الطريق بالخصوص تحكم الطريق، يبنوا تكنتهم ويستقر بها بعض الجنود أو مجموعة من الجنود أو فيالق إلى غير ذلك. في كل مكان من هذه المنطقة لا تزال بعض بقايا هياكل السيارات العسكرية والمباني تصارع التلف والتآكل وتحكي عن احتلال المكان واستعماره، مشكلة متحفاً طبيعياً يشهد على قوة وضراوة المقاومة والمقاومين المغاربة بهذه الأرض. بعد منطقة سكورة اتجهنا نحو مركز المرس الواقع على بعد نحو 150 كيلومترا جنوب شرق مدينة فاس، قرية تابعة لمنطقة بولمان. يعود اسم المرس الذي أطلق على المكان إلى عهد البروتكتورا. كانت معسكرا للقوات الفرنسية ثم مركزا إداريا لكل التجمعات المحيطة بها. قبل غزو المحتل كان اسم المرس قد أعطي لدوار أيت لحسن الذي كان محلا إداريا ومقر سكن القائد سعيد المعروفة بدار القيادة، والتي بنيت سنة 1927 وأعيد تأهيلها سنة 1945. القائد سعيد هو أحد كبار نبلاء قبائل المنطقة وأحد أبرز مجاهدي المقاومة. كان رئيسا لقبيلة تيشوكت السغروشنية ومحاربا شرسا صعب المراس. عرف بمعاداته وعناده الكبير للفرنسيين،
وبعاهة العرج التي أصيب بها خلال مشاركته في معركة صفرو سنة 1912 والتي لازمته بقية حياته. هذا الدار اللي موراي ديال قايد سعيد الله يرحمه. قايد سعيد مقاوم كبير في الأطلس المتوسط في هذه الناحية ديال أيتسروشن، هو اللي حارب، هو والعائلة ديال أيتسروشن الكبار ديال القبيلة اللي حاربوا فرنسا في تيشيكوت. وملي تشدات فرنسا القبيلة كلها وهو أعطاولو قيادة، وهو قائد من الدخلة ديال الاستعمار حتى الخروج ديال الاستعمار. القايد سعيد محمد الله يرحمه ورحم الوالدين ديالنا جميعا ورحم المسلمين، كانوا في عهد الاستعمار في وقيلة 1953 ولا 52، ما عقلتش مزيان. كانوا عيطوا لهم فرنساويين وجمعوا القياد ديال المغرب كاملين فازروا باش يسنيو على محمد الخامس ما يوليش للمغرب. ومشى من هنا دا الشيفور ديالو حسين عقل الله يرحمه، وملي دخل القائد للقاعه ديال القياد كيعقل القياد اللي مجاوريننا، قال له الحسين عقل القياد هما هادو، شنو باغينا حنا؟ غادي تسنيو على محمد الخامس اللي كيتقلب لانه عنده لودني شويه قريب. قال له محمد الخامس غادي تسنيو عليه القياد ما يوليش. قال له انا غادي نسني على الشريف ما يوليش. يلا الحسين عقل. بعد وفاة القائد سعيد بقي محل سكناه دار القيادة مكانا يخلد قوة النضال والمقاومة ورمزا للمروءة والنبل والشهامة. خصال ظل أهل القرية يتغنون بها ويرددونها في شهاداتهم وأشعارهم، كما ظلت أصوات البنادق والمدافع تدوي في مسامعهم وآذانهم. السي محمد. نعم. السي وشو عاود اخذك شي يزليخ خد خلايا رمين لو دغن راح نغرشيو. اييه مش غير ما سمعنا الشعراء ديال الدقيق قديما. مش غير لوقت قد راح روم يا اخ تعود لا تعقل خوياني نشين شاعر. اسمها سنة لان ربعت نتموايين. الناس الشعراء الساعدين الناس يبدو تزيم جنيبه. يكاد نجيل يكاد تبينوت. يسيقال نيجي نتغردين يا إذا بريد سوشا يبنقوا في ليل يني المرسل بيرو اريد السحراشن يعني اريد السحراشن لا تونا يتصغروشن الناس هاشا يستحزومات يجدرين يستحزومات القرطاس هاشا يستحزومات النادي السغوسون تغانيمت وذرنا سيو بريد وصغار يكاتس لانفاض محدا يحدا دين الشرني متين سقنتا وتني كان امي كاتبروري بالقرطاس حالت بروري بالقرطاس امي كاتبروري هاي ما تين نداز يتقيس اي انا ستينيش نمطوطيش الناس او سعيد وموحد مشي قال والين من خداو كان في نفا وشقا يتصغروشن يريازن الناس ذنا اللي يجبل أنا قال أكد المقاومة ذنا اللي يجبل إلا وحلب وقريف إلا والمور وحن إلا الهواء قاعد تغروشن هذا قرطاس هالهواء هلا الواقع قرطاس إلا القرطاس إلا الهواء هذا قرطاس هالموت هيا فرح على ربوة صغيرة غير بعيدة عن دار القيادة تتناثر مجموعة من الأضرحة شاهدة على الأهمية الروحية والدينية التي تكتسيها المنطقة والتي طبعت تاريخها.
هذه الأهمية التي توليها القبائل للمسألة الروحية ساهمت بقسط كبير في خضوع المنطقة واستسلامها، حيث يقال إن الفرنسيين كانوا يهددون بتدمير تلك الأضرحة إن لم تستسلم القبائل وتضع أسلحتها. هذه المقبرة ديال الشهداء اللي قاوموا النهار دخلت الاستعمار، قاوموا هنا في هذه الناحية هذه. دخلت هنا فرنسا النهار بدات ب 24/5/1923 وقاومت القبيلة حتى 1927. ودات 27 صافي شدوا الحكم، والقايد ديك الساعة القايد سعيد من القبيلة، القايد سعيد اللي كيحكم هو والنصارى في المحكمة ديال العرف. بهذه المقبرة الواسعة رموز غير موجهة نحو القبلة، نصبت شواهدها في مختلف الاتجاهات مخالفة طريقة الدفن عند المسلمين. دابا إلا حققتي في المقبرة غتلقى شي مقبل شي ما مقبلش. علاش؟ لأنه في عهد الاستعمار، في الدخلة ديال الاستعمار الناس كيموتوا يتقاتلوا بالليل مع الاستعمار، كيجيو يدفنوا هنا وبالخلعة بالخلعة ديال الدفين ديال النصارى، ما كيعرفش بالليل القبلة فين جات. داكشي باش متخالفين القبور، شي مقبل شي ما مقبلش. هذا الوقت فاش دخلت الاستعمار، راه نصف هذه المقبرة كلهم مجاهدين. بالمنطقة مبان بهندسة خاصة مثيرة للإعجاب، أضفى عليها الصانع الأطلسي بنقشه البديع على سقوفها الخشبية لمسة روحانية تشي بالنبل والمهابة والشرف. إلى حدود نهاية القرن الماضي وإحياء لذكرى المقاومة والمقاومين، كان يقام بالمنطقة موسم سنوي توقف تنظيمه بعد مأساة شهدت أحداثها. كان موسم في قبل الاستعمار، كتجمع هنا القبيلة وكاين مول الزاوية وكيدير لهم الجماع وكينهيهم على المسائل، ما تقتلش هذا، ما تقتلوش الناس ديالكم، بعدوا على المسائل الشيطانية اللي ما مزياناش، وكيوصيهم لأنه هو عنده الزاوية زاوية 18 دار، وكيشدوا الطلبة وكيقراو الطلبة تما وكينهيهم على القتيل بيناتهم. وكنقولوا الزاوية مول الزاوية كيعالج بين الناس باش ما يديروش بيناتهم القتيل وما يتقاتلوش ما يتسارقوش، كينهيهم على حاجة اللي مزيانة في هذه المنطقة. والموسم كان من عهد قبل الاستعمار، ولكن في الاخري كان موسم مجهاد. وفي الاخري مات هنا واحد السيد مشى قتلوه في هذه الشعبة هذه، ها هي الشعبة. انا براسي والخليفة جينا عنده ولقيناه، علمونا شي ناس دازوا عليه وجينا ولقينا فيه الروح وداوه للسبيطار، ما وصلش للسبيطار حتى مات. ووقفنا الموسم، كان خافوا تزاد المسائل الاخرى، شي يقتل شي. هذا الشيء باش وقفنا الموسم. وجات نيت الظروف ديال الجفاف هذه 8 سنين ولا 10 سنين، والجفاف عندنا في البلاد ما بنادم شويه ضعيف، وقفنا الموسم. عرف هذا الموسم المقام قرب قبر مؤسس زاوية 18 ضامنا سيدي علي بن يحيى بمقاربته الروحانية الداعية للتسامح والتصالح بين القبائل. هنا بقرية تغزوت بناية تختلف عن باقي الدور والبنايات المجاورة. إنها زاوية سيدي علي بن يحيى بشكلها الذي يشبه خيمة، زاوية قابلة للنقل تبعا لطريقة عيش أهل القبيلة المرتحلين باستمرار.
تشكل الزاوية 18 ضامن ملجأ مقدسا يتوارثه أتباع ومريدو الزاوية منذ عهد سيدي علي بن يحيى، يؤمن سيرها أحفاده يتدبرون أمرها ويعملون على حسن تدبيرها. السبب ديال المجيء ديال الولي الصالح الشيخ سيدي علي بن يحيى من فاس الى هذه المنطقه هذه ديال المرس ديال صغر الشن هو على اثر الصراعات اللي موجوده انذاك في فاس، واضطروا الشرفاء باش يهربوا، ماشي غير هو اللي خرج على المنطقه ديال فاس، بزاف ديال الشرفاء واتجه لهذه المنطقه هذه وجا واستقر في تيجيكت منطقة أيت صغر الشن، وتما كان كيتعبد وكيوري للناس اللي عنده كيوري ليه الوعظ والإرشاد وكذا، وتما الزاوية في واحد الموضع كيقول ليه المنزولة، تما الزاوية ديال 18 ضامن هذه تقريبا 6 القرون اللي عندها 6 القرون، ولحد الآن راه القبائل المجاورة آيت عثمان ومرموشة وبني مطير وآيت صغروشن راه هذا العين ديالهم، هذا من هنا كيصبركوا كاملين وكيجي كل عام كيجيو. الدور ديال الزاوية 18 ضامن اجتماعي، وكتقوم بالصلح بين القبائل المجاورة، وهي أول زاوية كيكون لها الشرف باش تنقل في المغرب المملكة، راه عندها الأماكن ديالها فين ما مشيتي، والمقاومة، وهي ساهمت في المقاومة، هي دافعت في المقاومة بحيث أن المجروحين والمطرودين كانوا كيداو هنا عنا، وكتعاون بالخبز والطعام وكتدافع وشرف لها وحصل لها الشرف باش تمشي حتى القصر الملكي، المشوار السعيد، فاش عند رجوع الملك سيدي محمد الخامس رحمه الله. ومن بعد ذلك راه عندها واحد الخاصية هي اللي كتنقل في الزوايا ديال المغرب كاملين، كاين شي زاوية اللي هي بمثابة مسجد وزاوية كتنقل في أنحاء المملكة فين ما بغات تمشي. تتعايش ساكنة هذه الربوع بمختلف معتقداتها في سلم وسلام تامين يسود بينها الاحترام والتقدير. قرية إشنعكي نموذج للقرى الأطلسية حيث تتعايش الملل. دوار من أقدم دواوير المنطقة على بعد نحو 2 كيلومترين عن مركز سكورمداز. إشنعكي كلمة مركبة من اسمين، إيش وتعني رأس أو قرن، وعكي يهودي كان يسكن المكان قديما ويتخذ هذا الكهف ورشة للحدادة. على جنبات المغارة وفي كل مكان من هذا الدوار رماد كثير متناثر يوحي أن حرفة الحدادة التي عرف بها اليهود في كثير من القرى الأطلسية كانت منتشرة بإشنعكي، ويبين كثافة اليهود القاطنين بالدوار. كانوا يشتغلون بالحدادة وبالكواية وبصنع بعض الفخار إلى غير ذلك. هاد اليهود كانوا بدوار إشنعكي يمارسون الحرف التقليدية، كانوا أسر، أظن أكثر من 5 أسر هناك تعيش، ويتعاملون مع يهود في المرس كذلك. هذا يدل أيضا على أن المنطقة
كانت ممر تجاري للقوافل التجاريه ايضا. وكان اليهودي ما يقدرش يجلس في بلاصه ما يقدرش يجلس في بلاصه الا ما كانش عنده الرواج. هذه الصور تبرز بجلاء تعايش القرويين المسلمين مع اليهود فيما بينهم، وتوضح تساكنهم جنبا إلى جنب بدور بسيطة متواضعة لا تزال قائمة إلى اليوم. كان تعايش لأن كانوا تيديروا واحد الماكلة كتعجب الدراري الصغار خاصة نهار السبت، وكيمشيو الدراري كتعطيوهم ديك اليهوديات، كيعطيوهم ديك الماكلة كتعجبهم كياكلوها. ينم هذا التجانس أيضا عن ثراء الموروث الثقافي والحضاري، إلا أنه هش مهدد بالزوال والفناء. موروث يكتسي أهمية قصوى نظرا لما له من خصائص ومميزات، ولقيمته والمكانة التي يحتلها داخل السياق التاريخي العام. لحمايته وضمان استمراريته يجب الحفاظ عليه وصيانته وتشجيع المبادرات الرامية إلى ذلك، لأن في فقدانه موت لذاكرتنا وطمس لمعالم هويتنا. فعلا لقد قام بعض الأشخاص بمحاولات للحفاظ عليه، إلا أنها كانت فردية ونادرة. ومسولك هاد الكتب هادو واش خلاهم لكم الجدود ديالكم؟ في إطار المحافظة وصيانة الموروث الثقافي، قام السيد علي وابنه بجمع مجموعة من الكتب والمخطوطات القديمة، فحافظ عليها وجعل من صيانتها همهما الأوحد والأكبر. ما كانش الخطأ صحيح. قرآن كلام الله لا تبديل له. إيشناكي 8 القرن الثامن ديال سيدي سعيد بن حمد. سيدي سعيد بن حمد وهو جدنا، هو الأول كان جانا. سيدي سعيد بن حمد راه مدفون. من نسولك زعما اليهود شحال سكنوا هنا وانت مشاو؟ هما مشاو قدام، مشاو يعني في آخر الاستعمار. ما بقاش ما بقوش. وكيفاش كانوا الناس كيتعايشوا معاهم؟ كانت العلاقه مزيانه؟ كيموت عندهم الميت هنا وكيعبيوه حتى المرس. حتى المرس عاد كيدفنوا. ما يدفنوا هنا؟ لا. علاش؟ المرس ما نعرف، عندهم تما القبور. القبور ديالهم في المرس؟ هي معروفين. بعيد قبور اليهود. وبعيد راه بعيد من هنا المرس. لا المرس باش كيهزوه؟ شكورة. باش كيهزوه؟ البهيمة. ما كانش السيارة هذيك الساعة. عاد كانت السيارة. المخطوط كله من الجدود. ومستحفظ عليهم. من بيع من شيء. ايوا خاص هادشي يتحافظ عليه، خاص هادشي يتحافظوا عليه باش ما يضيع. أنا مستحفظ على هادشي. أنتم كتشوفوا شحال وانا من 26. وهادشي مزيان اسيدي، مزيان تبارك الله عليكم ملي حتفظتوا على هذا التراث. هذا راه تراث. الحمد لله. أنا كنعتني بهادشي، مزيان، كنفرح به. قليل اللي كيعرف وما نخلي شيء باش يضيع. أنا في الحياة. طول العمر. ايوا كتلقاو شي حاجه هنا في شي حاجه كاين التاريخ، كاين موجود، لان المنطقه الحمد لله غنيه فيها بزاف ديال المزايا، ولكن محتاجين اشخاص، محتاجين مؤسسات اللي تجي وباش تعاوننا في هذا البحث ديال المنطقه، تكتشف المنطقه، لان المنطقه مازال عذراء، مازال ما تكتشفش، ما كاين لا باحثين لا والو، حتى واحد ما يسول فينا لا والو. هذا الشيء ديال يعني كاين جهود ديال جمعيات وديال كاين اشخاص يعني ذاتيين هكا عندهم غيره على المنطقه. مؤخرا ولاو كيبحثوا بحال التاريخ ولا الثقافه ولا شي حاجه. لا مازال ما كاينش، غير الاشخاص ذاتيين كما كنشوفوا بحالكم دابا. انا كنبحث وكنجول لبعض المناطق هنايا وكنلقى شي اثار هكا بحال هاد البلايص، ولكن اللي يساعدنا باش نكتشفوا المنطقه وهذا ما كاينش. يعني من هذا المنبر كنوجه الدعوه
المسؤولين والناس اللي مختصين في هذا. انا غنوريك واحد القطعه اثريه، يعني التاريخ ديالها بحثنا في الانترنت وبحثنا في كل شيء، ما لقيناش يعني ما لقيناش ديالاش. لقات في واحد الموقع هنايا في واحد يعني فوق الارض، يعني لقيتها كانت ساره كنلقاها يعني. هذه عجيبه. هذه عندها شي دلاله ديال الرومان. هذه دلاله رومانيه. يعني كاين مناطق كنسموهم حنا كيسموهم مثلا تيسمان الرمان، ولكن ما عرفناش الرومان واش الرومان ولا فين اش بلاصه. هنا قريبا. واما هذه قطعيه نقديه يهوديه محليه الصنع، راه كاين يهود كانوا كيصنعوا هادو موجودين. هذه ما عرفتش، هذه ماشي يهوديه فيها تاريخ عربي، لكن غير ظاهر، لا يظهر غير ظاهر. مع العلم ان قبائل سكنت هنايا بفضل المياه المتواجده هنا بكثره في هذه المنطقه، والواد اللي كيتسمى واد كيكو ما كيعرفش الجفاف. يعني واخا يكون الجفاف كيبقى ديما المكاين. يعني القبائل دازت مننا القبائل بزاف. يعني خصنا نعرفوا منطقه اصل المكونات ديالها هي ثقافيه وجيولوجيه، حتى لان حتى الجيولوجيا يعني غنيه منطقه بزاف. ما يقوم به السيد علي وابنه مبادرة حسنة جديرة بالثناء والتقدير، إلا أنها تبقى اجتهادا شخصيا وعملا يسيرا ينتظر من المنظمات العمومية أن تنهض للقيام بما يجب القيام به وإنقاذ ما يمكن إنقاذه. إن نظرتنا للماضي وتطلعنا للمستقبل هو ما يحدد اختيارنا وما نريد تمريره للأجيال القادمة. هذه البناية التي تعود للعهد الكولونيالي مثلا، والتي تعتبر جزءا من ذاكرة المنطقة وتراثها المعماري، أطلال حمام شاخ من فرط القدم وساده الإهمال والنسيان، فهجره السكان وغدا مكانا تشغله أشجار التين ويحرسه الصبار. ما آل إليه تراثنا ومبانينا القديمة هو نفسه ما أصاب هذه الطاحونة القديمة التي طمرها ركام الزمن وأغرقتها رماله. يسعى سكان المنطقة للعيش بكرامة وسط عالمهم هذا الغني الحافل بالمفاخر والمآثر. إن كان من الواجب والضروري أن نحافظ على الكتب والمعارف والمآثر، فإنه ليس من السهل امتلاك الفطنة والثقافة اللازمة لفهمها. الناس هنا هاجروا بزاف ولا شوية ولا مستقرين؟ أغلبية ما كاينش الهجرة خارج المدينة، نعم، أما خارج الوطن ما كاينش. لا زعما خارجين من الدواوير اللي كاين الناس هنا، واش كينقصوا كيهجروا يمشيو للمدن؟ ماشي بزاف الناس جالسين، الناس مستقرين، أغلبية مستقرة. يعني مؤخرا ولاو الشباب كيهاجر كيبحث العمل. نعم العمل قليل. العمل قليل، اما شحال هذه ما كانوش كيهاجروا، الناس متشبته بالبلاد ديالها. دابا الشباب زاد النمو الديموغرافي ديال المنطقه. يعني الشباب ما بقاش يعني فين يخدم، ما كاينش شي كيضطر يمشي يخرج على برا باش يخدم. لا بد فلاحه ناقصه، فلاحه معيشيه. الاشجار الزيتون هي المدخل الرئيسي ديال اصحاب البلاد، هو الزيتون. اما الفلاحه الاخرى يعني تعتمد على السقي ولا الحاجه البوريه ما كايناش، يعني غير الغابه فلاحه معيشيه بسيطه ماشي. الراعي قليل، شفتوا الراعي قلال بزاف. إن ضغوطات الحياة وإكراهاتها هي المسؤولة عن الفرق والاختلاف بين الأجيال فيما يخص الارتباط بالأرض والتراث. هناك فرق بين الأجيال. الناس ديالنا، الناس اللي أكبر منا واللي قدامين واللي هذاك راه مرتبطين بالأراضي ديالهم وبمسائلهم. الآن بدأ شوية الابتعاد عن الأرض، الارتباط بالأرض. الجيل ديال اليوم، الجيل الحالي
ما عندوش الاخر ماشي شغله في الارض، ماشي شغله في الزيتون. مازال حنايا في هذا رحنا في التقاعد وراه مازالين كندمروا على الزيتون، على الارض، على كنبغيو نحافظوا عليها. حنا مرتبطين بالارض ديالنا، حتى ولادنا مرتبطين بالاخر، لان كاينين الناس اللي بلا برا، اللي مهاجرين في برا في اوروبا، وراهم كيجيو يقضيو الاخر ديالهم. اذن هناك ارتباط بالارض، رغم خاصة الناس اللي تزوجوا من البلاد. مازال الزوج إلا تزوج من الإنسان إلا تزوج من برا يقدر يمشي مع الآخر وما كيبغيوش الدراري، ولكن إلا كانت المرأة بنت البلاد بنت المنطقة راه ضروري غيرجع مهما مشى يطول، واخا يدير اللي بغا، واخا 20 عام 30 عام 40 عام غادي يرجع. حنا ما راضيينش على الوضعية اللي راحنا فيها. سيرنا هذه المنطقة، ولكن الله غالب، هي خاصها بزاف، خاصها بنية تحتية، خاصها المرافق السياحية، خاصها الطرق، خاصها رغم أنه دارت مجهودات في الماء الصالح للشرب، دارت المجهودات في الكهرباء اللي وصلت الآن تقريبا 98% ديال الدور مكهرباء. دابا تقريبا راه 65% ديال الدور مربوطة بالشبكة الآخر. المشكل اللي كنعانيو منه بزاف في هذه المنطقة، في هذا خاصة في المركز وحتى في الآخر، هو تطهير السائل، هو الحر. ونتمنوا أنه هذه المآثر التاريخية من وزارة الثقافة ترد بالها لهذه المناطق الجبلية اللي هي غنية وهي اللي حافظت على المغرب. راه الناس ديال المنطقة ديال الجبال هما اللي راهم هازين الدقة على المغرب كله. إذن خصنا حتى حنا نساعدوا على تنمية ديال البلاد ديالنا. اللي عنده شي حاجة يحاول يدق الباب، يدق البيبان، يدير الاخر، ماشي انه نجيو هنا نعسوا ونتسناو انه يجي لنا شي حاجه. احنا بالنسبه لهذا الاخر لو كانت صلحات هذه المنطقه، قلت لك انا لان قريت هنايا في هذه البلاصه اللي واقف فيها انا قريت التحضيري، وكانت المحكمه ما بقاتش المحكمه هنايا، كانت بزاف ديال الاخر. تزخر منطقة سكورة بمناظرها الكثيرة والمتنوعة، فيكفي قطع مسافة قصيرة لتتغير المشاهد ويتبدل مظهرها وينتقل الزائر من منظر لآخر. خلال رحلته إلى ربوع الأطلس المتوسط غاص أمد في تاريخ هذه المنطقة الغنية والمغمورة، واستمتع بحسن مناظرها الطبيعية، ووقف على ثراء تنوعها البيولوجي وتراثها الثقافي والحضاري. ثراء يمكن بل يجب أن يشكل عنصر جذب سياحي، وذلك لجمال المكان وعذرية قراه النموذجية العتيقة التي لم تدنسها بعد يد العصرنة والتمدن. إن سكورة اليوم وفي الوقت الذي تنتشر فيه الرياضات والسياحة الجبلية تملك الورقة الرابحة لاستمالة الممارسين وجذب الزوار. لذلك وحتى تبلغ الهدف وتصبح قيمة اقتصادية مضافة، يجب التعريف بمؤهلاتها وثرواتها الطبيعية، والعمل على انفتاحها وتهيئ البنى التحتية للضيافة والاستقبال، مع الحفاظ على أوساطها الطبيعية واحترام الملكية الخاصة والتنوع البيئي والأنشطة البشرية.